بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدينا بالأسبوع الماضي بأنواع البويلرات وأخذنا تصنيفاتها. اليوم نحاول إن شاء الله نكمل المراجل البخارية والمتعلقات والأجزاء اللي تكون مرتبطة مع هاي المراجل. نجي على أول فقرة اللي هو الإيكونومايزر أو يسموه المقتصد. هذا الإيكونومايزر هو عبارة عن كويل أو ملف يوضع في التيار الخاص بالإكزوز العادم مال محطة نتيجة حرق الوقود، فتكون درجة حرارته جدا عالية. يجون يخلون فد ملف، هذا الملف راح ياخذ الطاقة الموجودة في غازات العادم عن طريق عملية انتقال الحرارة وينقلها إلى ماء التغذية اللي موجود في هذا الملف. فإذا بهذا الملف أكو عندنا ماء، فهذا الماء بدرجة حرارة اللي هي الطبيعية 30 32 35 درجة مئوية. غازات العادم راح تكون درجات حرارتها جدا عالية، فراح تصير عملية النقل الحرارة ما بين غازات العادم إلى الماء المغذي. بالتالي أنا راح أسوي عملية اقتصاد في انه سيفنج بالوقود، وانه المي اللي راح يغذي البويلر راح يكون بدرجات حرارة عالية مقارنة بالحالة الطبيعية، وبالتالي راح تزيد عندي التمبرتشر مين اللي راح تكون بداخل البويلر، وراح تزيد عندي كفاءة البويلر. النقطة الثانية او الفقرة الثانية نسميه البري هيتر او الاير هيتر. نفس المبدأ يعمل، ايضا عبارة عن ملف اللي هو عبارة عن مبادل حراري. هذا المبادل الحراري ايضا placed in the بيوضع في مجرى غازات المداخن او غازات العادم اللي دي تخرج عندي من المحطة. بالتالي بالايكونومايزر كان يسخن لي الماء اللي يروح عندي او دا يدخل عندي الى البويلر. بهاي الحالة بالبريهيتر لا، راح يسخن لي الغازات، راح يسخن لي الهواء. هذا الهواء المطلوب لاحتراق الوقود. اني الوقود اللي موجود يحتاج الى حرارة، يعني يحتاج الى هواء. عندي عنصرين حتى يحترق عندي الوقود، لازم يتوفر عندي الفيول الوقود زائدا الهواء. فاذا هذا الهواء كل ما ارفع درجة حرارته، بالتالي انا راح يصير عندي عملية تحسين بعملية احتراق الوقود، وبالتالي راح اسوي سيفنج بالطاقة وسيفنج بانه راح هاي الطاقة اللي راح تروح عندي للجو بالاكزوز راح استفاد من عنده بمنطقتين او بمكانين، مرة بالايكونومايزر ومرة أخرى بالبريهيتر. بالبريهيتر أسخن الهواء اللي يختلط مع الوقود حتى يحترق، وبالإيكونومايزر أسخن المي قبل أن يدخل عندي للبويلر. هذا المخطط بصورة مبسطة انتبه عليه. هذا هو البريهيتر. هذا الجزء هو البريهيتر. هذا البريهيتر مثل ما اتفقنا يحتوي على الغاز او الهواء اللي راح يروح عندي الى البيرنر مع الحارق يختلط مع الوقود، ولكن راح تكون درجة حرارته اعلى لانه راح ياخذ حرارة تبع علي من مجرى هذا الاكزوز او التشمني او المدخنة الغازات العادة. هذا الجزء الايكونومايزر انتبه عليه، هذا الجزء مربوط بمن؟ مربوط بالبويلر. فعن طريق غازات العادم اللي راح تمر من خلال هذا المجرى او خلال هاي المدخنة، انابيب الايكونومايزر تحتوي على ما راح ترتفع درجة حرارته قبل ان تدخل، انتبه علي، قبل ان تدخل الى البويلر. نشوف ايضا عندي هنا بعض الانابيب اللي هي مال سوبر هيت والريهيت والسكند سوبر هيت والى اخره.
مزايا استخدام، أنا شنو فائدة استخدام الايكونومايزر؟ تقريبا عندي ثلاث فقرات من خلالها أقدر الايكونومايزر شنو فائدته بالنسبة لي. أولا الاقتصاد بالوقود، فيول ايكونومي، بحيث أن الوقود المتوفر الطاقة مالته اللي راح يفقدها من غازات العدم، هذا يؤدي إلى توفير الوقود، وبالتالي زيادة الكفاءة الإجمالية للمرجل. النقطة الثانية increase أو زيادة سرعة التبخير، اللي دا يصير عندي increasing steaming capacity. هاي الزيادة في سرعة التبخير. ليش؟ لأنه الموفر الايكونومايزر بالواقع هو عبارة عن امتداد إلى سطح تسخين المرجل. بالتالي راح كل ما يزيد عندي سطح التسخين، كل ما يزيد عندي كمية البخار أو كمية الماء المتبخر، وبالتالي راح تزيد عندي قدرة أو الكاباسيتي أوف بويلر راح تزيد. النقطة الثالثة long life of the boiler، عمر الغلاية أو عمر البويلر أو عمر المرجل البخاري راح تكون أعلى. السبب في ذلك لأن درجات الحرارة اللي راح تدخل عندي البويلر مو درجة حرارة واطئة، وإنما درجات حرارة عالية، فعملية رفع درجة الحرارة من 30 إلى 300 تختلف مثل عن ما أنه أدخل المي من 100 إلى 300، فالفترة التشغيل راح تقل، وبالتالي راح أني يصير عندي عملية أنه أحافظ أو يزيد عندي عمر الغلاية. وشكرا جزيلا.